ازيكم؟ اهلا بيكم في بيبي توداي. معاكم اسراء فهمي. لو اول مره بتشوفيني انزلي بسرعه اعملي سبسكرايب وتعالي الفيديو تاني. طبعا احنا داخلين على العيد، كل سنه وكلكم طيبين. بتسالي بقى مع دخول العيد كده على هاكل كحك مع الحمل ولا لا، وفي ضرر على الجنين ولا مفيش. وانتي بتسالي بيكون قدامك طبق كحك كده كبير قوي كله سكر كده وكوبايه لبن. طبعا انتي بتدوقي بس، يعني هو لسه العيد ما جاش، انتي بتدوقي. بعد لما العيد يجي بقى ان شاء الله هشوف لو في ضرر مش هاكل، لو مفيش ضرر فهبدا اكل بقى براحتي. بصي، هو الكحك فيه شويه عناصر كده حلوين قوي هيدولك طاقه وهيساعدوكي ان انت تتخلصي قوي من تعب الحمل. طبعا معنى كده ان انا هاكل كحك عادي براحتي؟ اكيد طبعا هنكد عليكي واقولك ان الكحك مضر قوي ليكي وللجنين، وهبدا ارسلك دلوقتي في الاضرار، بس ده ما يمنعش ان انا هفرحك في الاخر. يعني اول حاجه طبعا من اضرار الكحك عليكي ان انتي هتاكلي كتير قوي، فده هيسبب لك ان انتي هيبقى عندك زياده في الوزن. انتي جسمك اصلا مش ناقص، يعني مش ناقص وقت الحمل. وقت الحمل بيبقى الجسم فيه تغيرات هرمونيه كده وعنده قابليه انه يزيد عادي، ما عندوش اي مشكله. فانتي ما تساعدوش على كده. هما بيقولوا ان الكحكايه الواحده يعني بمقام رغيفين كده. طبعا هي مش بتتحسب كده، بس هو بيبقى في السعرات الحراريه اللي فيه حوالي 200 في الكحكايه الواحده. فصعب جدا تاكلي كل الكميه الاوفر، للاسف هيخليكي ان انت اكتر عرضه يجيلك سكر الحمل. اكيد طبعا مش هوصفلك احساسك بالحموضه. اكل الكحك الزياده عن اللزوم ده هيسبب لك حموضه. عموما اي اكل دسم كده هيزود معاكي الحموضه. من الحاجات الضاره مش كويسه للجنين يعني اللي بتحصل من اكل الكحك ان هو بيزود الحركه عنده، بيخليه طول الوقت مش مرتاح. مش معنى انه بيتحرك كتير جدا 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 ان هو كده كويس وجميل، ده بيلعب جوه، لا. الافراط في الحركه ده ممكن يسبب له انه يبقى عنده لا قدر الله بعد كده متلازمه فرط الحركه. طيب زهقتينا طبعا من الكحك ونكدتي علينا العيد كله، ولا هناكل كحك ولا فسيخ. في فيديو طبعا عن الفسيخ واضراره، معلش روحوا شوفوه برضو عشان تتنكدوا وما تاكلوش ولا فسيخ ولا رنجه. في الحمل كده كده جسمك محتاج السكر، مش معنى ان انت عايزه سكر بشكل مستمر كده ان انت حامل في بنت. زي ما قلتلك برضو في الفيديو اللي فات ان الاكل ملوش اي علاقه بجنس الجنين. انت محتاجه السكر لاسباب تانية، بس مش هتزودي طبعا في السكر، بس انت كده كده محتاجاه. هتاخدي السكر منين؟ هتاخديه من الفاكهه بس والعصاير. هو مش قلت لنا ان هتفرحينا في الاخر؟ اكيد هفرحك طبعا. ازاي يعني بعد كل ده انكد عليك العيد يعني؟ بصي، طبعا في مننا كتير قوي مش بيقاوم خالص ريحة الكحك دي ولا ريحة البسكوت بتاع العيد، فلازم طبعا هيدوق ولازم هياكل. ما تكتريش عن 2-3 طول النهار، معلش تعالي على نفسك لازم، عشان ما يحصلكيش اي حاجة وانتي حامل كده، خصوصا في الشهور الاخيرة. فحاولي على قد ما تقدري ما يبقاش طبق كحك كده قدامك كله، يعني خليكي ذوق كده وكلي على خفيف قوي، قطعتين كده 3 مش اكتر من كده طول النهار. وطبعا لازم هتشربي ميه كتير. ما تنسيش تشوفي الفيديو بتاع الفسيخ ورنجة عشان تتنكدي برضو، ولا حلو ولا حادق. في النهايه كل سنه وانتم طيبين. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وسبسكرايب، فعلي الجرس طبعا عشان يوصلك اي فيديو جديد. لو عوزتي اي حاجه لا قدر الله قوليلي وانا هرد عليكي. باي.